بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. فضيلة الصدق في الأقوال والأفعال. أيها المستمع الكريم، حقيقة الصدق هو مطابقة الكلام للواقع بحسب اعتقاد المتكلم، وهو ضد الكذب. والصدق من أشرف الفضائل النفسية والمزايا الخلقية في حياة الفرد والمجتمع، فهو زينة الحديث، والصدق رمز الاستقامة والصلاح وسبب النجاح والنجاة. والصدق من الأخلاق الحميدة، وهو أصل الإيمان وأساس النجاة من عذاب الواحد الديان. والصدق كالسيف إذا واجه باطلا صرعه، وإذا نطق به عاقل علت كلمته وسمت محجته. والصدق مفتاح لجميع الأعمال الصالحة والأحوال الإيمانية، وهو من أفضل أعمال القلوب بعد الإخلاص لله رب العالمين. فبالصدق يهتدي الإنسان، كما في الحديث الشريف: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر. وبالصدق يتميز أهل النفاق من أهل الإيمان، كما في الحديث الشريف: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب. والصدق ينفع صاحبه في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ويقول عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: 4 من كن فيه فقد ربح: الصدق والحياء وحسن الخلق والشكر. ومن أجل ذلك كان الصدق من ضرورات المجتمع وحاجاته الملحة، وكانت له آثاره وانعكاساته في حياة المجتمعات. والصدق أنواع: أولها الصدق في القول، والمراد به صدق اللسان، وهو الإخبار عن الشيء على حقيقته، وهذا هو أشهر أنواع الصدق وأظهرها. فمن حفظ اللسان عن الإخبار بالأشياء على خلاف ما هي عليه يكون كاذبا، وإن حفظ لسانه وأخبر بحقيقة الأشياء فهو الصدق وهو الصادق. الثاني من أنواع الصدق الصدق في النية والإرادة، وهو تطهيرها من شوائب الرياء والإخلاص بها إلى الله تعالى وحده. ويرجع ذلك إلى الإخلاص، وهو ألا يكون له باعث في الحركات والسكنات إلا الله سبحانه وتعالى. النوع الثالث الصدق في الأفعال، وهو مطابقة القول للفعل، كالبر بالقسم والوفاء بالعهد والوعد. وغايته أن يجتهد الإنسان حتى لا تدل أعماله الظاهرة على أمر في باطنه لا يتصف هو به، لا بأن يترك الأعمال، ولكن بأن يستجر الباطن إلى تصديق الظاهر. ومن أهم علامات الصدق أيها المستمع الكريم الإذعان للحق والتسليم له. فمن علامات الإنسان الصادق أنه دائما للحق مذعن، ويتحرى الحقيقة في الأمر. وصدق الله تعالى إذ يقول: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. العلامة الثانية من علامات الصدق الإسرار بالأعمال مخافة الظهور والشهرة للناس. فالعبد الصادق المخلص لربه هو الذي لا يبالي لو خرج كل قدر له في قلوب الناس من أجل صلاح قلبه مع الله عز وجل.
ولا يحب أن يطلع الناس على مثاقيل الذر من عمله. العلامة الثالثة هي موافقة الباطن للظاهر، وهذا هو عمل السريرة، فمتى كانت موافقة للعلانية وهي مطابقة للسريرة فهو صدق القلب في موافقة الجوارح. فعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه قال: إياك وكل عمل في السر يستحى منه في العلانية، وإياك وكل عمل إذا ذكر لعاص أنكره. فعلى المسلم أن يصلح سريرته ليصلح الله علانيته. العلامة الرابعة للصادقين سلامة الصدر، فإذا كان الصدر خاليا والقلب سليما من الأمراض محبا لإخوانه مجتنبا للظلم والبغي والعدوان حريصا على العدل والنصح وتأليف القلوب، كل هذا يعد من علامات الصدق. أما ثمرات الصدق فهي كثيرة، لعل منها أيها المستمع الكريم أن الله تعالى وعد الصادقين بالفوز العظيم، فقال تعالى: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. الثمرة الثانية ثبات القلب وطمأنينته وسكينته، فإن أحوج ما يكون عليه القلب ثباته على الحق. قال الله تعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. الثمرة الثالثة نزول البركة، فبالصدق تحل البركات وتعم الخيرات وتنزل الرحمات. قال صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما. فالصدق بين الشريكين شرط لحصول البركة. أيها المستمع الكريم، فبالصدق تعلو منزلتك عند الله تعالى ويشرف قدرك عند خلقه، وبالصدق يصفو بالك ويطيب عيشك، وينجيك الله تعالى من رجس الكذب، ويكسبك الثقة في النفس والسداد في القول والنجاة والفوز في الآخرة. والحمد لله رب العالمين.